نهضروا على صلاة العيد. يا اخوتي يا اخوتي، شنقول لكم؟ صلاة العيد في المملكة المغربية ما عندي ما نقول، بدون تعليق، sans commentaire، 10 على 10 في كاع النواحي. تبارك الله، جلالة الملك محمد السادس نصره الله جاي هو ولي العهد الحسن الثاني، حسن الثالث، جايين بهذيك الهمة وبهذوك التقاليد والتراث، وكيما مولفتنا comme d'habitude، معودتنا المملكة المغربية بهاد الخرجات الإيجابية نتاوعها. وجلالة الملك مولفنا بالصلوات، المناسبات، الأعياد، رمضان، عكس السكير نتاعنا تبون، عمرنا ما شفناه. أول مرة زعما soi-disant جاي، وعلاه جاي؟ غير سكارة في المغرب، زعما يبينوا المغاربة باللي ها حنا تاني جينا. والله العظيم الصلاة تاع الجزائر ما داروهاش لرب العالمين ولا لصلاة العيد، داروها غير سكارة في المغرب. زيد نكملوا في صلاة العيد المغربية. هذاك الشعب ما شاء الله، أبهرتم العالم يا أيها المغاربة. صلاة العيد ما شاء الله وتبارك الله. قروا المعوذتين خوتي، خيما الأصابع الزرقاء يضربوكم بعين. علاش جابوها غاية؟ لأن المملكة يا خويا الأصل، الأصل، l'original، والحضارة والتاريخ. جايين يصلوا بالتراث نتاعهم، منورين المسجد، ما شاء الله، ما عندي ما نقول. يا خوتي ويا خوتي ويا خوتي، نروحوا لحظيرة الحيوانات. واش هذيك الصلاة؟ واش هذيك الكشفة والتبهديلة؟ De toute façon راهم مولفينا بالكشفات نتاعهم. اتفو عليكم. واش من الكشفة نهضر عليها؟ نهضر على الكشفة نتاع ال costume تاع شنقريحة البوال. ها شنقريحة، باغي نسقسيك، انت راك جاي دير entretien d'embauche ولا راك جاي تخدم في اداره؟ Au moins بعدا دير عبايه، au moins tu as l'air d'un musulman. كي تشوفه بداك ال costume وناعس هاك، راقد عوج وناعس، باين باللي il n'est pas dans son assiette، باين باللي ماشي بلاصته. هذه وحده. وين نروحوا تاني؟ للكشفه تاع صالح قوجيل، هذاك الديناصور تاع مجلس الغمه. اقسم لكم بالله العلي العظيم ما يعرف العصر شحال فيه من ركعه. زيد نروحوا لتبون ال cocaïnomane الملعون. والله وتشم فمه ذاك المخنس تبون، غير تشم ريحه الويسكي تاع البارح. يا قلناها لكم يا جماعه، ماشي مسلمين، جايين يصلوا غير بالزز. علاش؟ على خاطر دارت الهضرة في وسائل التواصل الاجتماعي ان تبون ما يصليش وما يصليش المواسم والعيد ومنا، راحوا داروها غير سكارة في المغرب، زعما باش يبينوا لهم باللي ها حنا تاني صلينا. تفو، الله يخليها سلعه، والله العظيم ما مسلمين، وكانوا مجونبين وماشي واضين. هيا نزيدك حاجه، costume ولابس لي تبون داك السلهام. السلهام نتاعك وين تعرف السلهام نتايا؟ السلهام كان يلبسه الحسن الثاني رحمه الله عليه، ها وراه يلبسه دروك ولي العهد الحسن الثالث. هادوك تقاليد نتاع المغرب، انت واش تخرك فيهم؟ انت وين تعرف لهم هاد الصوالح؟ انت غير تاع ويسكي وقرعه والبار تاع Club des Pins. انت وين تعرف الصلاة نتايا؟ يا ايها الشيوعيين، vous êtes des communistes، ونقولها باعلى صوت، انتم ماشي مسلمين، جيتوا تصلوا غير سكارة في المغرب. تفو، الله يلعنكم، لعنة الله عليكم، كشفتونا وبهدلتونا. الدخلة ب la police يا عباد الله، تحسب راك داخل تستغل ماتش في ستاد نتاع برج ملايين مع لامسيو. شو ولاد الكشفه والتبهديله؟ يا ودي غادي نبدا اخوتي، نبدا نهضر على الكشفات نتاع صلاة العيد يخلوني ساكت، الله يرحم الشوابين. المهم خوتي المغاربه، تبارك الله عليكم على صلاة العيد اللي ابهرتوا بها الكره الارضيه، وتحيا المملكة المغربية الشريفة من طنجه حتى القويره، والعصابه انتم العسكرية دزوا معاهم والى الجحيم.